قالوا لي بالتابوت شيل ابنك وقوم، رد توقف ورديت طيحني الهدوء. حضور الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرة شاب استشهد وشامت يشوف، مرة شاب استشهد وشامت يشوف، وقال لي وصفه وقلت له لا نتباهى، عندنا ورقة موقعة الميت شهيد جنازته بهالهولة نتلقاها. مرة شاب استشهد وشامت يشوف، وقال لي وصفه وقلت له لا نتباهى، عندنا ورقة موقعة الميت شهيد جنازته بهالهولة نتلقاها. السيد من يقول يعني الله اللي يقول، شنها عبالك صفن وطاها؟ صار بيها مشاور وقعدت شيوخ وجابوا الزهرة على راس الجاهة. شنها عبالك صفن وطاها؟ صار بيها مشاور وقعدت شيوخ وجابوا الزهرة على راس الجاهة، وكان حاضر بيها عباس وحسين، وقال له وقع، قال له ما أدناها. كانوا قال لهم جاي هذا هو الرسول، والرسول بكبرها مخلاها. قال صحان النبي بس راي اخوي صيحوا للكرار خل يقراها. قال له صحان النبي بس راي اخوي صيحوا للكرار خل يقراها. وقام حيدر وقع وفض النزاع من ايده ليد السيد ووداها. يعني عندنا الميت على الجنه دوم وما يتيه الباب يندلاها. هناك واقف له علي عبر الصراط يكضه من ايده ويمر فوقاها، وفوقه يعبر بس ترى اللي ينخل بتول، وفوقه يعبر بس ترى اللي ينخل بتول، يصير كل شريده من منخاها. وانا بنية زلم لما انتهز فنجان، انا بنية زلم لما انتهز فنجان، تهتز العقل وترجف الديوان. انا تسواه الام والما تعرف تخاف اذا انحق النزامط غير بتشعلان. انا بنية زلم لما انتهز فنجان، تهتز العقل وترجف الديوان. انا تسواه الام والما تعرف تخاف اذا انحق النزامط غير بتشعلان. انا خاشيت ابوي معطره ببارود، وبريحة تفق متعطر النسوان. بنات بيوت مثل الشيلة بالترباس، اذا هدن يهدن موش حكي لسان. من طاح الوطن بضيج ما عفنا، تحزنا وقبل وبساحة الميدان، جبنا شن ترس على القصص يا شيلات، وبرغم قناصة عدنا هواية عميان. نشتم العدو فرزنا بلا شوف، بريحة دغش لو زعل مال اخوان. والشيلة نشتم العدو ونفرزنا بلا شوف، بريحة دغش لو زعل مال اخوان. والشيلة نهدها نعرف وين تطيح، مو شيلة غشيم وموش طق غمان. اللي مجربني يعرف موش ام زميط، اللي مجربني يعرف موش ام زميط، وعلى المامش وكادش واحكي بالماكان، ان حشمهن يجن نسوان هبت ريح، يندلن عدوهن وين بيمكان، ما يردن سواتر شرط عين بعين، هيك مقابل اني تزعل النسوان. زلم نسواننا يحدبن ظهر الخيل، اذا فزعن الشدة بموت يتحنن، واذا شدن الشرغد قال جان الموت، صوت سنون تسمع عن بعد صوتشن. هاتا وينكم شو ماكو اسمع صوت، بس صوت الرجيف الروس شو ختلن، ما اريد الظهر راويني وجهك وين، ما اريد الظهر راويني وجهك وين، خاف تقول حرمه وبالظهر تطعن، لا تطلع لي اعزل، لا تطلع لي اعزل، روح شيل سلاح، الاعزل مو غريمي ولا ابو الرجفن، اريد المثلي فاتح للمنايا ذراع، لو فايز يرد لو يرجع مشتن.